السلام عليكم. اليوم نحاولوا نشوفوا الجزء الاول ديال لو كور ديال بيكسيز اف 84. دونك نحاولوا نشوفوا qu'est-ce que ça veut dire le microcontrôleur, la différence entre un microcontrôleur et un microprocesseur. نحاولوا نشوفوا la structure interne ديال بيكسيز اف 84 ونشوفوا les jeux d'instruction. Donc شنو هو un microcontrôleur? Le microcontrôleur اول حاجه c'est un circuit intégré. circuit intégré هما هادو لي circuits intégrés. Donc بالنسبه للميكروكونترولور منين تيتكون ان بروغرام. بيان سور ان بروغرام انا اللي تنكتبو. دونك فين تنكتبو؟ يعني لو ميكروكونترولور تيتكون من واحد اللي تنقدر نحط فيها ان بروغرام. دونك تيتكون من دي ميموار اللي تنقدر نحط فيهم دي دوني temporaire. يعني كاين تيتسموا دي ميموار فولاتيل. هاد لي ميموار فولاتيل يعني اون فوا تيتقطع الضو تيمشيو منها لي دوني. داكشي علاش تندير فيها غير لي دوني temporaire حيت لا تمسحوا ولا هذا ماشي مشكل. دونك تيتكون ان ميكرو بروسيسور. دونك اشنو هو لو ميكرو بروسيسور؟ لو ميكرو بروسيسور هو ليليمون اللي كاين في ان ميكرو كونترولور واللي تيدير لكم لو تريتمون سولمون. دونك هاد الميكرو بروسيسور ما تقدر تكتب فيه بروغرام، ما تقدر ما عنده دي ميموار، ما الداخل ديالو ما فيش دي ميموار. دونك تيدير لو تريتمون سولمون. دونك الا شديتو لي ميموار مع لي انترفاس اونطري سورتي تيكون مع الميكرو بروسيسور تيكونوا لكم ان ميكرو كونترولور. Donc bien sûr تيتكون لكم لو ميكرو كونترولور من دي انترفاس اونطري سورتي. دونك هاد لي انترفاس اونطري سورتي pour communiquer avec le monde extérieur. يعني par exemple عندي واحد لو كابتور par exemple ديال لا température ولا ان كابتور quelconque. دونك تيعطيك واحد لو سينيال. هذاك لو سينيال تندخلو مثلا خاصني ندخلو للبيك. دونك باش ندخلو للبيك ندخلو ليه اترافير هاد لي زونطري ديالو. يعني هذوك لي انترفاس اونطري سو. بيان سور مثلا انا بغيت نكليكي على واحد لو بوطون اللي هي نعتبرها اونطري وبغيت يخرج لي واحد لو سينيال تيل فاصون يشعل لك واحد الليد ولا يدور لك واحد لو موتور ولا هذا. المهم تيكون عندك ان اكسيونور في لا سورتي. دونك تنحتاج انترفاس دو سورتي. دونك هاد البيك هذا راه فيه هاد لي بات هادو ديالو. هاد لي بات هما راه منهم تيكونوا هادوك لي زونطري ولي سورتي. دونك هو هذا البيكسيز اف 84. دونك البيكسيز اف 84 اشنو هو؟ سي ان ميكرو كونترولور ديال هاد السوسيتي ميكروشيب. دونك هذا سي لو بروشاج ديال البيكسيز اف 84. دونك عنده نورمالمون عنده هاد لي بين ولا تسميهم لي بات ولا لي بروش. دونك هاد لي بين تيبان لك هنا هادو اللي بالحمر واللي بالزرق هادو سو سون دي زونطري سورتي. يعني تنقدر نستعملهم كوم اونطري كوم سورتي. راه تيبان لكم هاد لي فليش راهم هنا انفيرسين. يعني نقدر نخدم ار ا 0 كوم اونطري ولا نخدمها كوم سورتي. عكس هذا باغ اكزومبل هنايا تنقدر ندخل غير اونطري ولا ندخل سورتي. وبالضبط شنو هي لونطري والسورتي اللي ندخل مثلا هنايا هي ديال لوسيلو. تندخل لو سينيال دورلوج ديال بيكسيز اف 84. مثلا هنا الفي دي دي تتلقاها غادا غير اونطري. دونك في دي دي وبالضبط في دي دي. يعني ما نقدرش ندخل شي حاجه اخرى من غير في دي دي هنايا. دونك هنا الفي دي دي هي سي لا طونسيون داليمونطاسيون. في اس اس سي لا ماس. ام كلير تتسمى الروزيت. يعني هي باش انيسياليزي البيك ديالي نورمالمون تتكون ام كلير بار هنا. دونك الا دخلت زيرو راه لو بروغرام يتانيسياليزا من الاول. يتعاود لكم بروغرام من الاول. بالنسبه لهاد لي بور ار بي 0 جوسكا ار بي 7 و ار ا 0 جوسكا ار ا 4 هادو تيتسموا لي بورت. هادو اللي فيهم الا لي بورت ا وهادو اللي فيهم بي لي بورت بي. دونك هاد لي بورت تستعملوا كوم اونطري سورتي. بيان سور خاصني نكونفيغوريهم واش بغيتهم اونطري ولا بغيتهم سورتي. بارفو تلقى مثلا ار بي 0 مليه معها واحد انت. تلقاو نفس لا بورن عندها ار بي 0 عندها انت. يعني نقدر نستعملها كوم اونطري سورتي عاديه ولا ندخل فيها انتريبسيون. الانتريبسيون دابا نشوفوهم من بعد.
لا ميم شوز بالنسبه ل ار ا 4 نقدر نخدمها كوم اونطري سورسي عاديه، يعني ندخل ليها بوطون ولا نخرج منها شي سينيال اللي هيمشي ليها لواحد ليد ولا موتور، ونقدر نخدمها كوم واحد لو سينيال دورلوج ديال تايمر. دابا نشوفوا هذاك التايمر. دونك ندوزو لا ستركتور انترن ديال بيك 16 اف 84. دونك هذه هي لا ستركتور، يعني منين تيتكون من الداخل ديالو البيك. دونك حنا ما نشوفوش هادشي كامل بديتاي، نشوفو غير ليسونسييل اللي هنحتاجوه في الاجزاء الجايه ديال الدرس ديال بيك 16 اف 84. دونك هنايا منين تيتكون من اوبروم دو بروغرام. اوبروم سي اون ميموار تندير فيها البروغرام ديال البيك 16 اف 84. هذه سي لا طاي ديالها. دونك هاد الاوبروم ديال البروغرام تنحط فيها ان بروغرام. بيان سور لو بروغرام اللي تنحطو في لو ميكرو كونترولور تيكون ان بروغرام اللي تيفهموا الميكرو كونترولور، يعني ما نقدرش نهضر مع الميكرو كونترولور بنيمبورط كيل لونغ. دونك اشنو تندير باغ اكزومبل هنا تنحط واحد البروغرام اللي تيتصايب لي انستركسيون. اشنو هما لي انستركسيون؟ لي انستركسيون سو سون دي مو اللي تنستعملهم باش يفهمني هاد الميكرو كونترولور اللي هو البيك 16 اف 84. دونك باغ اكزومبل ما نقدرش نقول انا بغيت مثلا ندير واحد البروغرام انني لي ابويت على واحد لو بوطون مثلا يدور ليا واحد الموتور، يعني البيك ماشي نجي نقول له سي اون ابوي سور لو بوطون ار بي 0 باغ اكزومبل في تورني هذا لو موتور. دونك ما هيفهمهاش، خاصني نديرها له بلو لونغاج ديالو ونستعمل لي انستركسيون حنا نشوفوهم من بعد اشنو كاين هذا البروغرام كانسر ولا تنسميوه تيتسمى اون جينيرال تنعيطوا ليه بي سي بلا ما نبقاو نكتبوا نقولوا كامل. دونك بي سي. دونك اشنو لو رول ديالو؟ هذا سي ان كونتور. ها كانسر سي ان كونتور. اشنو تيدير فيه هذا لو كونتور؟ نورمالمون هذا الاوبروم دو بروغرام سي اون قلنا ميموار اللي تتكون من دي كاز. بحال دابا مثلا تتشد واحد المجوره، عندك مثلا 4 ولا 5 ديال المجوره، تتنوض تتحط المجر الاول تسميه المجر الثاني بي، المجر الثالث سي، المجر الثالث. هاد المجوره بحال هكا الميموار حتى هي عندها بحال دي كاز كل واحد عنده واحد لادريس ديالو. بحال دابا المجر الاول مسميتو هذيك سي اون ادريس، ولكن الا حليت المجر غنحطو وسط منه واحد لا دوني. دونك هذاك البروغرام تنحطو وسط لاكاز، وهذيك لاكاز عندها واحد لادريس ديالها داكرا. دونك مثلا انا كاتب لو بروغرام ديالي في هذوك لي كاز بيان سور سو فورم دي انستركسيون كاتبو في هذيك لي كاز. دونك اشنو تندير؟ مثلا الكاز الاولى اللي بديت منها البروغرام ديالي هي مثلا هي 4. دونك هذا البروغرام هذا البي سي تيتشارجا بهذيك الكاتر. اون فوا تتيكزيكوت هذيك الانستركسيون شنو تيوقع؟ تيدوز الانستركسيون اللي من بعد منها اللي هي 5. دونك فاش يدوز لهذيك الانستركسيون مثلا 5 هذا تا هو تيتانكريمونطا باش يدوز الانستركسيون 5 تتيكزيكوتا هذا تيتانكريمونطا 6 تتيكزيكوتا اللي في 6 وتيبقى تيبقى بحال هكا لو بي سي غير غادي وتيتانكريمونطا. ولكن هنا تيجي الدور ديال واحد ليفل سيك. هاد ليفل سيك اشنو هو؟ هذا تنسميوه البوينتور دو بيل. هاد لو بوينتور دو بيل اشنو لو رول ديالو؟ دابا هاد البروغرام اللي تنكتب هنا نقدر نستعمل ان سو بروغرام. يعني بحال دابا مثلا انا بغيت واحد الموتور بغيتو يدور ليا بوندون واحد 5 مينوت ويحبس. دونك اشنو تندير؟ البروغرام برينسيبال هنا تندير هو ان الموتور خاصو يدور، ولكن لو سو بروغرام اللي هندير هو ديال طومبوريزاسيون بغيتو يخدم 5 مينوت. دونك شنو هندير هنا كتبت البروغرام، كتبت سو بروغرام ديالي هو ديال 5 مينوت. البروغرام مثلا بادي من 04 باغ اكزومبل ولا من 4 مثلا، ولكن تيسالي حتى مثلا 10 مثلا حتى لادريس 10 والسو بروغرام تيبدا من لادريس مثلا 30. دونك هاد البي سي كنت مثلا بغيت تن اكزيكوتي في لي انستركسيون وصلت مثلا لادريس 007. هذاك 07 احتاجيت لو سو بروغرام. دونك اشنو تندير؟ هذاك 07 اللي وصلت ليها
تيعطيها البيسي البوينتور دو بيل، تتولي عندك هنايا 07 والبوينتور دو بيل باش تيتشارجا بلادغيس ديال لو سو بروغرام اللي هي 30. تيبقى غادي داك سو بروغرام بيان سور راه فيه بليزيور انستركسيون، تيبقى غادي 30 31 37 اكزيكوتا لو سو بروغرام. فاش تيبغي يرجع لو بروغرام برينسيبال اللي هي اللي فين حبس هي لادغيس 07 تيمشي ياخذها عاوتاني من هذا البوينتور دو بيل. دابا هنشوفوا لا غام. اشنو هي لا غام؟ لا غام سي اون ميموار تتسمى فولاتيل، وهاد الاوبروم سي اون ميموار نون فولاتيل، واخا يتقطع الضو ما تيمشيوش منها لي دوني. عكس لا غام، لا غام سي اون ميموار فولاتيل اللي لا درت فيها دوني وتقطع ليا الضو تيمشيو ليا لي دوني. دونك لا غام راه نشوفوها بالضبط كيفاش دايره. سي اون ميموار كيما قلنا تنديرو فيها غير لي دوني طومبورير. دونك هنايا ندوزو الاوبروم ولا اوبروم داتا ميموري ولا تسمى هذه الميموار دو دوني. هاد الميموار دو دوني هي لا كاباسيتي ديالها، بيان سور حتى لا غام هي لا كاباسيتي ديالها. دونك هاد الميموار دو دوني اشنو لو رول ديالها؟ كاينه اوبروم دو بروغرام وكاينه اوبروم دو دوني، يعني خاصني نفرق ما بيناتهم. دونك هاد الاوبروم دو دوني شنو لو رول ديالها؟ مثلا انا بغيت هذا بغيت مثلا واحد البارير مثلا تنطلعها وتنهبطها ديال شي باركينغ ولا ديال شي حاجه بحال هكا، ولكن تنطلعها بان كود في واحد الكلافي. دونك هذاك لو كود ديال الكلافي اشاك فوا شي اوتيليزاتور يبغي يطلع لا بارير خاصو يدخل هذاك لو كود. دونك هذاك الكود سي ميو نحطو في الاوبروم حيت سي اون دوني اللي تنحتاجها اشاك فوا، ماشي بحال لي دوني اللي تنحط في لاغام. لي دوني اللي تنحط في لاغام تقدر كل مره تبدلهم. مثلا باغي ندير لا سوم ديال جوج الاعداد ا بلس بي، دونك المره الاولى تنعطي ا جوج وبي تنعطيها 3، تنقدر نحطهم في لاغام. المره الجايه نعطي نوتر فالور الا و بي. دونك الاوبروم لا، الاوبروم ماشي بحال لاغام. دونك الاوبروم لا ماشي بحال لاغام. دونك تنعطيها واحد لا دوني اللي تتبقى فيكس. وبيان سور هاد الاوبروم تتكون لي دي روجيستر اللي هما او داتا و او ادريس. يعني الا بغيت نهز واحد نجيب واحد لا دوني نحطها في الاوبروم خاصني نستعمل هاد او داتا. بغيت لادريس شي ادريس هي اللي نحط فيها لا دوني ديالي تنحطها في او ادريس. دونك حتى هاد الاوبروم راه نشوفوها بالديتاي. دونك من بعد كاين هاد ال ALU. ALE تتسمى لونيتي اريثميتيك اي لوجيك. هاد لونيتي اريثميتيك اي لوجيك اشنو لو رول ديالها؟ بحال تتقول هي الميكرو بروسيسور سولمون تدير لكم لي زوبيراسيون اريثميتيك اي لوجيك. يعني تدير لا سوم لا ديفيزيون لا ملتيبليكاسيون، تدير لكم ميم دي زوبيراسيون لوجيك ديال بحال اور الاند انسي دو سويت. هنا عندكم واحد لو روجيستر، واحد لو روجيستر تيتسمى دبليو. دونك هاد لو روجيستر دبليو شنو لو رول ديالو؟ تيتسمى لو روجيستر دو طرافاي. لو رول ديالو بحال غير تيتسخر لك. باغ اكزومبل اللي خدينا هنايا ال ALE اشنو تيدير؟ هاد دبليو يقدر يعطيك دوني ويقدر تحط فيه الريزولطا. بحال دابا مثلا درت ا بلس بي، هاد ا بلس بي المجموع ديالهم فين يمشي لدبليو، وتقدر هذاك المجموع تستعملو كوم دوني عاوتاني مره اخرى، ولا تجيب شي دوني وحده اخرى من شي بلاصه اخرى. باغ اكزومبل هو تيبان لك هاد دبليو راه مليي مع هاد لا بارتي هادي تنشوفوها. دونك ملي مع هاد البارتي نقدر نجيب شي حاجه من هنا ونحطها في دبليو ونستعملها في لونيتي اريثميتيك اي لوجيك. هنا عندي واحد تي ام ار 0. هاد تي ام ار 0 ولا تي ام ار او دونك تيتسمى تايمر. هاد التايمر اشنو لو رول ديالو؟ التايمر تيخدم لكم كوم ان كونتور ولا كوم ان تمبوريزاتور. حتى هو دابا نشوفوه سي ان كونتور روجيستر اللي تيكونتي تيحسب. سي كلير. دونك هنايا شنو عندي؟ اي او inputs outputs بور. دونك هادو سون لي انترفاس اونطري سورسي. دونك هما لي بور اللي هضرنا عليهم في البروشاج. تلقى ار ا 0 جوسكا ار ا 3، وهنا تلقى ار بي 0 جوسكا ار بي 1 جوسكا ار بي 7، وهنا ار بي 0. دونك علاش مثلا ما دايرينش من هنا ار بي 0 جوسكا ار بي 7؟ حيت ار بي 0 تنقدر نستعملها كوم اونطري سورسي كما قلت لكم عاديه، نقدر نستعملها كوم اونطري ديال اون انتريبسيون. لا ميم شوز مثلا هنايا تلقى ار ا 4 خارجه على ار ا 0 جوسكا ار ا 3. علاش؟ حيت ار ا 4 تنقدر نستعملها كوم اونطري سورسي، ولا
تنقدر نستعملها مع تايمر كوم تندخل ليها واحد لوغلوج تدخلوا ليا التايمر ساكلا هادشي يبان لكم راه فارقين هادو بحال هكا سي بون. دونك لا غام دو 16F84 la RAM du 16F84 normalement c'est une mémoire كيما قلت لكم فولاتيل وتتسمى ميموار فيف حيت تقدر تكتب فيها تقدر تمسح منها. دونك هاد لا ميموار تتبان لكم انها مقسمه هكذا ومقسمه بحال هكذا. دونك هاد لا بارتي هادي تيكون دايرها بحال امبوزي بار لو كونستركتور وهاد لا بارتي تقدر يكتب فيها لوتيليزاتور. دونك هنايا في البارتي اللي الفوق تيبان لكم انها عاوتاني عندها تقسيمات بحال هكا. هاد لابارتي هادي اللي قلنا ديال الكونستركتور تيحط فيها دي روجيستر. هاد لي روجيستر تتلقى مثلا هاد اند اف هذه هي لادغيس ديالو 00 اش تتعني ليكزا يعني لا فالور اللي حاطه هنا راها بليكزا ماشي بالديسيمال ولا بالبينير ولا. دونك هنايا باغ اكزومبل ستاتيو تلقى في لادغيس 03 ستاتيو تلقى حتى في لادغيس 83 اش بيان سور بليكزا. كما قلنا ان لا غام مقسمه بحال هكا ومقسمه بحال هكا. دونك هنايا بالنسبه لهنا تتلقى بونك 0 تتلقى بونك 1. هاد البونك 0 هو اللي فيه هاد لي روجيستر والبونك 1 هو اللي فيه هاد لي روجيستر. بارفوا تتلقى دي روجيستر اللي كاينين هنا وكاينين هنا. باغ اكزومبل هنا تتلقى ستاتي وتتلقى حتى هنا يعني تتلقى في البونك 0 وتتلقى في البونك 1. اف اس ار لا ميم شوز تتلقى في لي دو بونك ولكن في باغ اكزومبل بورت ا ما تتلقاش في لا بونك 1 ولكن كاين في البونك 0. تريز ا باغ اكزومبل تتلقى غير في لا بونك 1 وما كاينش في لا بونك 0. سي بون. دونك هنا مثلا الا بغيت نخدم شي روجيستر اللي كاين في لا بونك 0 ممكن لي نخدم به حتى ناكسيدي لا بونك 0. لا ميم شوز الا بغيت نخدم بلا بونك بشي روجيستر في لا بونك 1 ما تنخدم به حتى خاصني ناكسيدي لا بونك 1. باش ناكسيدي لهاد لا بونك تنستعملوا لي بونك سوا 0 سوا 1 تنستعملوا لو روجيستر ستاتيو. هنا الروجيستر ستاتيو تيبان لكم راه كاينين في لي دو كاين في لي دو بونك يعني بلا ما ناكسيدي لا بونك 0 باش نستعمل ستاتيو ولا ناكسيدي لا بونك 1 باش نستعمل ستاتيو نقدر في اي بونك نخدم بلو روجيستر ستاتيو. دونك هذه بالنسبه هاد لا بارتي هذه اللي بقات بالكري نو اوتيليزابل. هاد البارتي اللي بقات في لا غام بالكري راه سي بارتي نو اوتيليزابل. ندوزو لهنايا شنو عندي هنا شارحين لكم الاوبروم دو دوني ديال 16F84 كما شفناها قبيله. فيها نورمالمون هذه لا طاي ديالها راه قلت لكم تيتحط فيها شي دوني اللي تنحتاجوها شاك فوا. تنستعملوا او داتا باش ناخذوا واحد لا دوني نحطوها هنا. تنستعملوا ادريس باش تنعرف لادريس اللي بغيت نكتب فيها ولا نقرا منها. هنا شرحين لكم هذيك القضيه ديال البي سي اللي قلنا مع هذاك البوينتور دو بيل وهذه الاوبروم دو بروغرام. هنايا الاوبروم دو بروغرام تتبان لكم مقسمه نورمالمون على لي كاز. كل كاز عندها واحد لادريس ديالها. باغ اكزومبل تلقى هاد 00 اش 000 اش هاد 00 اش كاتب لكم هنا روزيت فيكتور. دونك هذه هي فاش دير هذاك الام كلير اللي كنا هضرنا عليها لوطخ فوا. ام كلير بار تعطيها 0 اشنو تيوقع هذاك لو بروغرام ديالك تيتعاود من الاول. فين تيمشي ل 0000 اش يعني تيبدا يتعاود لك من الاول. دابا انت مثلا كنتي خدام في واحد البروغرام وصلتي لهنايا دونك اشنو الا مشيت وركت على لا هذاك ام كلير بار عطيتها 0 تيمشي يرجع لك الروزيت فيكتور تيبدا يتعاود من الاول. هنا هاد 004 خاصه بلي زانتيريبسيون. مثلا انت كنتي خدام في البروغرام جاتك انتيريبسيون فين تيمشي لك هاد الانتيريبسيون تمشي لك ل 0004. سي كلير. دونك دابا هندوزو لي جو دانستركسيون دو بيك 16F84. اشنو هما لي جو دانستركسيون ديال بيك 16F84 كما قلت لكم لي زانستركسيون هما هادوك لي مو اللي تنستعملهم باش تنقدر نكومونيكي افيك لو بيك 16F84. دونك هاد لي مو كاينين 35 مو. دونك هما راه من الان هنا 25 راه باقي لا سويت. دونك انا هاد لي مو نحاول نشرح لكم هاد لي 3 والاخرين تنشوفوهم في الدروس جايه بهذا في ان بروغرام. دونك هنايا باغ اكزومبل نبدا بهنايا 0
l'instruction 1. Donc هاد l'instruction 1 اشنو تتعني move LW K, charger le registre W avec la valeur K, c'est-à-dire donc move LW يعني move هي charger L دوني شارجي واحد لا دوني فين في W هو هذاك لو روجيستر دو ترافاي. قلت لكم تيتسخر نورمالمون تيدير بحال شي واحد اللي تتبدا تسخرو. دابا يبان لكم في لي بروغرام الجايين يبان لكم كيفاش تيخدم. دونك هنايا شنو درنا موف ال دبليو شارجي لا دوني في دبليو سيتادير شارجي لا دوني اين دوني كا باغ اكزومبل هاد كا تقدر تكون سي دوني اللي هي مثلا 0.5 ولا شي حاجه بحال هكا 0.5 بليكسا ولا مثلا واحد لا فالور بديسيمال 120 ولا هذا. بغيت موف دوني يعني هاد لا دوني اللي هي كا فينا نشارجيها في دبليو. هذه هي لانستركسيون موف ال دبليو. باغ اكزومبل تلقى موف دبليو اف موف دبليو يعني شارجي لو روجيستر دبليو فين انشارجيه فايل واين فايل بالضبط تجيو تتحدو هنا. الفايل هو لو روجيستر يعني مثلا من هذوك لي روجيستر اللي شفنا في الغام نقدر ندير موف دبليو اف بورت ا ولا تريز ولا شي حاجه ولا شي روجيستر هنايا. دونك هاد لانستركسيون ما تتبدلش كما مكتوبه خاصها تكتب، ولكن هنا تنقدر نبدل الروجيستر على حساب اللي عندي ولا تنحط هنا اون ادريس ديال واحد الكاز ميموار اللي تكتب فيها ليوتيليزاتور. دونك هنا شنو قلنا موف دبليو اف يعني شارجي دبليو فايل وفايل تتحدو هنا باغ اكزومبل تنديرو موف اف فيرغول دي. شنو تعني هذه؟ شارجي واحد لو فايل فينا نشارجي هاد لو فايل اين فايل بعدا بالضبط الفايل تتحطو هنا. دونك شارجي فايل شارجي واحد لو روجيستر فينا هاد لو روجيستر اشنو هو. باغ اكزومبل ندير موف اف بورت ا فيرغول دي سوا تاخذ 0 سوا تاخذ 1. الا عطيناها 0 يعني هذاك الشيء اللي في تريز ولا في البور اللي حطيته هنا نصيفطو لدبليو. الا عطيناها 0 الا عطيناها واحد شنو نقصد بهذاك الواحد؟ نشارجي هذاك البورت نيت في البورت يعني لا دوني تتبقى في ميم روجيستر. هنا ما كاينش بوسيبيليتي انك تحط واحد حيت هاد لانستركسيون هي ما يمكنك يعني خاصك تهجم واحد الفايل تحط في دبليو ماشي نهز من فايل نيت ونحط في فايل نفس لا فالور نخليها في فايل. دونك ولكن هنا دي غتلقاه هنا تقدر تعطيها سوا واحد تقدر تعطيها سوا واحد سوا 0. يعني الا بغيت انكريمونتي بحال دابا هنا انكريمونتي اف باغ اكزومبل ناخذ انكريمونتي اف واحد الفايل باغ اكزومبل بورت وبغيت نحط انكريمونطات مثلا بور كان فيه جوج وفاش ندير لي انكريمونطي تتولي فيه 3. انكريمونطي هي زيد بواحد تتولي فيه 3. فاش تتولي فيه 3 هذيك 3 تنختار لا ديستيناسيون ديالي فين بغيت نحطها. واش بغيت نحط هذيك 3 في دبليو ولا بغيت نرجع نيت البورت يعني ديك بورت كانت في الاول فيه جوج مثلا فاش ندير لي انكريمونطي تولي عندك 3. ولكن هذيك 3 فين بغيت نحطها؟ واش نحطها في دبليو. الا بغيت نحطها في دبليو هذا دي نعوضها ب0. بغيت نحطها نيت في البورت نحط هنايا واحد. دونك هادو هما لي انستركسيون اللي كاينين 35 انستركسيون بيان سور باش ما اصلا واخا نشرحهم دابا ما هتفهموا ما تبقاوش عاقلين عليهم. دونك غيبانوا لكم في سميتو في لي بروغرام. دونك هنا سالينا الدرس ولا الجزء الاول من الدرس ديال البيك سايز اف 84 ونحاولوا في الجزء الثاني نحاولوا نشوفوا كيفاش نقدروا نكونفيغوريو لي بورت ا و بورت بي. سيتادير لا كونفيغوراسيون هي اشنو واش نديرهم اون اونطري ولا هنديرهم اون سورتي. هذوك لي ار ا 0 جوسكا ار ا 4 و ار B0 jusqu'à RB7 ونشوفوا بيان سور دي زيكزامبل لي باش تقدروا تفهموا مزيان هاد لو كور. دونك السلام عليكم وتل لا فيديو بروشين.